السر ديال الحياة باش كتكمل وكطوال وما كيكونش الدرك على واحد. الدرك ما خصوش يكون على الراجل وما خصوش يكون على المراة، باش كيكون توازن في الدنيا. شوفوا هنا كيصايب قطيبات ديال اللحم، كيدير الشحمه اللحم شحمه اللحم باش يشويهم. كنظن ناشط فرحان كاع، ما طالع ليه الدم كاع نهائيا، بالعكس كيعاونها بحب كما كنقولوا، كتبان عليه باش كيعاونها ومعصب. لا كان يعاونها ومعصب الله ما يبقى بارك حسن ليه. نشوفوا هنا شنو كيدير، واقيلا غادي يديروهم في الفريغو هذوك اللي بقاو، واش عندهم العيد كبير هادو بان ليا. المهم كيطحنوا في الكفتة، هي كتحك في الخضرة عرفتوا في خبركم تلقاي ديال ال courgette محكوكه مع الكفتة اولا الخيزو محكوك مع الكفتة، كيجي واعر واعر. غير جربوها الطريقة وكتزيدوا معها la chapelure والبيض، كتجي يا سلام هاد الطريقة ديال الكفتة. فايت لي جربتها صراحة زوينة. ها انتم شوف كيقطع بعدا، على الاقل الراجل يقطع لك هاد الدجاج، يقطع لك اللحم، الحاجة اللي فيها شوية la force، اللي يشرمل معاك هكا شي حاجة، يعني شي حاجة اللي.